Alors, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, on va continuer notre formation en ce qui concerne les routes. Donc, on est arrivé au stade de l'exportation de l'axe en plan, l'axe qu'on a fait selon les normes demandées par le ministre de l'équipement et de la logistique. يعني شفنا كاع لي نورم اللي كتطلب منا وزارة التجهيز والجماعات واللي يكونوا مطلوبين في هذاك لاكس اللي كنخدموا سور اوتوكاد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش هاد الخدمه اللي خدمنا سير اوتوكاد كيفاش ندوها اوتوماتيكمون سور لو لوجيسيال بيست. المره اللي فاتت كنا شفنا لا ميثود باغ اكسل وكيفاش نصوبوا ان فيشي تي اكس تي ايتترا وشفناها اون ديتاي. سي فو بلاي الا باقي عندكم اي لبس حاولوا انكم تراجعوا الفيديو السابق. الوغ اليوم غنوريكم اون ميثود تري سامبل، ولكن ما تنصحش بها لي ديبيطون. حاولوا انكم تميتريزيو لا ميثود ديال اكسل عاد باش نخدموا بهاد لا دوزيام ميثود اون يوتيليزون سكون ابل لي ليسب. تو دابور خصنا نعرفوا سي كوا لي ليسب. دونك لي ليسب ce sont des petits programmes sur AutoCAD qui permettent de faciliter le travail. يعني هما دي كوموند تبروغراماو باش يسهلوا لنا الخدمه سور اوتوكاد. اليوم غنشوفوا واحد ليكزامبل ديال ليسب اللي يسهل لنا الخدمه، كما غنقول لكم غيسهل لنا واحد يومين ولا 3 ايام ديال الخدمه، يعني اون ان سامبل كليك واحد غادي يسهل لنا الخدمه. غير هو واحد النصيحه تلاحظ ان بزاف ديال الاخوه في لي بيرو ديتود تيخطئوا فيها بزاف. هي شنو هاد الخطيه؟ هو انه تيمشي من تيطراسي في الاول لي زالينيومون دروات تيهزهم ديريكت فيهم كيدير له راكور، يعني يشد لك. لاحظوا معايا هذا بالازرق هنا، هذا تيشدو اوتوماتيكمون وتيدير فيه لي راكور. خطا كبير هنا باش غي امبلونتي لي توبوغراف. حنا عرفنا في لا فورماسيون ان اون كورب كتكون اونتر دو زالينيومون دروات. اذا فين هما هاد لي زالينيومون دروات؟ اذا توجور تنحتفظ بهذا الاولاني، تندير كوبي كولي وكندير ليه كوبي لاكس اخر هو اللي تنخدم فيه لي رايون. اذا تنضطر انني الاولاني غادي نهز منه لي بوين والثاني غادي نهز منه لي رايون. دونك لاحظوا معايا ان في كل بوين هنايا راه عندي دو زاكس. اذا دابا غنبدا الخدمه. اذا كيفاش كندخل ليسب لو لوجيسيال؟ ساهل، غنمشي اوتيل شارجي اون ابليكاسيون، تنمشي نقلب عليهم انا فين حاطهم. انا ديجا حاطهم هنايا في لو بيرو، غنمشي نقلب عليهم غنخدم بلو ليسب بي او اي. غير هنا راه كاينين بزاف ديال لي ليسب، كاين باغ اكزومبل ليسب دي بونت، كاين لي ليسب دي سيرفاس، كاين بزاف ديال لي ليسب. ان شاء الله نحاولوا كاملين نخدموا بهم في هاد لا فورماسيون. دونك شارجي صافي سي شارجي تيقول لك. لاحظوا معايا لتحت لو شوا دي جوبجي، اختار لي لوبجي اللي بغيتي تهز. دونك اول حاجه اليوم غادي نهزو فقط في اول قضيه غادي نهزو لي بوين ديالهم. اذا غنكليك هنا فوالا جو كليك، قال لك اونطري، انا اختاريت لو زوبجي، قال لك اختار لي لو بوين دو ديبار منين بادي هاد لاكس باش يعرف الديبار، يعرف لو ديبي ويعرف لو فان اوتوماتيكمون. دونك ميمكنش ليه هو يعرفها. دونك جو كليك تري بيان. دونك هنا غي اوريجيستري ليا. دونك انا غادي نمشي نديرو ديسكتوب، نحطو مثلا بيست نيميرو 2 ونسميه طابيلاسيون سومي، طابيلاسيون دي سومي. عرفنا الفرق ما بين لي سومي. دونك هذا غادي نهز منه فقط لي سومي. اوكي، قال لك فولي فو ايديتي لو فيشي، شنو كتب هنا لتحت؟ وي جو فو ايديتي، نكتب او اونطري تري بيان. دونك هنا فوالا تبعوا معايا وطلع ليا لي بوين ديالي كاملين. تقريبا هنا راه عندي تقريبا عندي 220 بوين تري بيان. دونك شحال غادي تكون عندي من دروات؟ غتكون عندي 219 فوالا. دونك ما بين 220 بوين غتكون 219 دروات. لاحظوا معايا هنا ما عطانيش لي كورب، ما عطانيش لي رايون ايتترا. علاش؟ لانني فقط هنا هزيت ديال لي سومي، هنا فقط هزيت ديال لي سومي. نمسح هادشي. اذا نخلي هذا محلول، ندوز دابا ديال لي كورب. راه
جو بونس اننا شرحنا بما فيه الكفايه في لا فورماسيون كيفاش نديرو حتى نخدمو لاكس ديال لي كور بوحدو ولاكس ديال لي سومي بوحدو. دونك دابا نمشيو ديال لي كور بلا ميم شوز. دائما تنعاودو غير لا كوموند اسباس في اوتوكاد، تنعاودو اي كوموند فقط اسباس. دونك هاني عاودت لا كوموند تري بيان، تيقول لي تيليشارجي لي بوين ديالك، غنمشي بي او اي شارجي فيرمي، قال لك اختار لاكس ديالك، فوالا ها هو لاكس ديال لي كور اونطري. قال لك اختار لي انا لو بروميير بوين دو ديبار، نمشي انا نقلب اوتوماتيكمون على البروميير بوين ديالي، ها هي فوالا. هنا نكتب فيه كورب ولا لي رايون، سيف فولي ليديتي وي اونطري تري بيان. هنا لي بوين ما عندي ما ندير بهم لان هاد لي بوين خطا، ماشي هما اللي نخدم بهم لاكس ديالي، هادو فقط لي بوين ديال لي كور. دونك هنا نمسح هادشي كامل، عندي ما ندير به. راه ممكن هاد الخدمه نديروها في الاكسل، انا باش ما نطولش لا فيديو حاولت نخدم في فيشي تكستي تري بيان. فوالا دابا نمشي لي رايون. دونك لي رايون تقريبا غادي نلقاو 218 رايون، 217 رايون تري بيان. عندنا 217 رايون في الطريق ديالنا. دونك فوالا دابا نهز لي رايون ديالي، ها هو كيعطيني بوزيتيف نيجاتيف. وراه شرحنا امتى كيكون بوزيتيف امتى تيكون نيجاتيف. قلنا تيكون بوزيتيف الا كان الفيراج عكس عقارب الساعه تيكون بوزيتيف، ولا كان في اتجاه عقارب الساعه تيكون نيجاتيف. شرحناها بهذه الطريقه، قلنا le rayon est négatif lorsque le sens de parcours est dans le sens des aiguilles des montres, et il est positif dans le cas de sens trigonométrique أي الاتجاه المثلثي أي عكس عقارب الساعة. Donc voilà, CTRL V et j'ai fait les rayons. Donc bien sûr من بعد هنا غادي نكتب لاكس ديالي شنو سميتو ايتترا. دونك هاد الخدمه جو بونس راكم كتميتريزوها مزيان وشفناها في الفيديو السابق. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون، ونشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي. تنوعدكم اننا غنشوفو فيه حوايج جداد. ميرسي. Si vous avez des questions n'hésitez pas de me contacter sur le groupe WhatsApp. نحاولوا اننا ان شاء الله اي كيستيون تسولوها فيه كيف العاده. وشكرا على المتابعه. ميرسي.